أنا من الأشخاص يلي قد بحب ميسي وما علقت له صورة لميسي من بعد ما أخذ كأس العالم، فأنا يا جماعة عوضت حالي وعوضتكم بحيط ميسي، مش صورة بس، حيط كامل عن ميسي. يعني يا حمدوني إذا أنت بدك تفوت على الأوضة أنا خايفاني يعني تهرب. أنا من كتر ما عندي كنزات يا جماعة عملت هيدي التحفة الفنية، كنزات برشلونة on top، وهون النوادي والمنتخبات. غير انه ميسي بالارجنتين موجود هون، بس ميسي مع برشلونة كمان موجود هون. اخر كنز لعمكم ميسي مع برشلونة. وهون في عمكم كوندي، معلش يا مدريدي معلش، بس انا بحبك والله بحبك، حطيت لك frame لإلك. حتى مانشستر يونايتد، AC ميلان، Forza ميلان، وعمكم برشلونة. عشان ما تقولوا اني محرومة من ال Champions League بعدنا 5 يا جماعة، ترى انا فايزة بال Champions League و Premier League وكأس عالم و Ballon d'Or وكل الكوسة، عندي سداسية يا جماعة. خلص انا افضل من ميسي، اسفي يا عمي اسفي. وغير اسمي يا جماعة مع ال crown عمتكم نسرين، خلص اعترفوا. يلي متابعني صح وحافظ نسرين يعرف هيدا اللوجو وين كان موجود، ويلي ما ركز بالفيديو يا حبيبي يا حفي عليك يا حفي عليك، ترى انا هون تختي، ترى هذا استوديو غرفة لا كثير نسرين، شو عامل شو بس الكامب نو بده يعمل افتتاح، انا كمان بدي اعمل افتتاح. خلص يا جماعة خلص، بدي ابعث لكم tickets يا جماعة، tickets for free، كل واحد بده يفوت على الغرفة ببلش. هلا طبعا الحمدوني يا جماعة بده يفوت يقول ميسي عمي. اهلا وسهلا فيكم يا جماعة في